كان أجدادنا يقدسون الحب بكل أنواعه، بنوا حضارتهم عليه، ملأوا الدنيا بالمشاعر الجميلة. جدران المعابد والمقابر، أوراق البرج القديمة تنطق كلها بكلمات العشق والغزل. من أروع قصص الحب في كيميت قصة القزم سينب والجميلة سنتيت. كانت سنتيت واحدة من أجمل أميرات الأسرة الخامسة، تحمل لقب كاهنة حتحور ونيت، وهو لقب يمنح غالبا للأميرات ولا يمنح لغيرهن. وككل فتاة في مقتبل العمر، انتظرت فتى أحلامها وتمنته فتى طويل قوي مفتول العضلات، تتأبط ذراعه وتخطر معه في حدائق القصر الملكي في زهو وخيلاء، أو تضع رأسها على كتفه وهما واقفان على شاطئ النهر العظيم مفاخرة به بين رفيقاتها. وحلمت بيوم يأتي الحبيب ليحملها على ذراعيه ويرفعها لتقدم الورود والقرابين للإله بتاح. إلى أن عين القزم سينب في القصر الملكي، وتلاقت عيناهما فبهرها بشخصيته وجذبها إليه بحنانه ورقته، وتسلل الحب إلى قلبها حتى أنساها ما كانت تحلم به في الماضي. أبلى سينب في عمله بلاء حسنا، وكان الحب دافعا له للنجاح، وارتقى في عمله حتى شغل منصبا هاما في البلاط قربه من الملك، فقد أصبح رئيس أقسام القصر والمسؤول عن خزانة ملابس الملك. وازدادت مع الأيام رغبته في الفوز بالأميرة. لم تعرف حضارة كيميت الفكرة العنصرية أبدا، فالحب قيمة مقدسة والكل أمام الإله سواء. وقد أحسن المصريون دائما للآخر، أحسنوا للأجانب، للأقزام، لذوي الاحتياجات الخاصة دون أدنى تفرقة. تزوج الحبيبان، أنجبا ولدا وبنتا، ونحت لهم المثال تمثالا رائعا صغير الحجم من الحجر الجيري الملون. برع الفنان في تصوير أدق التفاصيل والمشاعر، وكسر كل القواعد الكلاسيكية التي اعتادها، فصور ملامح الزوج بكل صدق واحترافية. فنرى حجم رأسه الكبير ويداه الصغيرتان، وتعمد أن يصوره جالسا وساقاه مربعتان حتى لا يكون فارق الحجم ملحوظا ومحرجا لصاحب التمثال. قام الفنان بتصوير الطفلان مكان ساقي الأب حتى يملأ الفراغ. أضفى الفنان لمسة رومانسية على التمثال، فنرى نظرات الزوجين تفيض حبا وحنانا، وتضع سنتيت ذراعها على كتف سينب ويدها الأخرى على ذراعه في فخر واعتزاز، وكأنما تجذبه إليها وتقول له: ابقى قريبا من قلبي.